وفي ولاية بركة بمحافظة جنوب الباطنة شاركت مدرسة أم إياس للتعليم الأساسي مثيلاتها من المدارس، وأظهر التمرين مدى استعداد وجاهزية السلطنة لمثل هذه الظروف الاستثنائية، حيث هدفت المشاركة إلى التحقق من دقة نظام بث ونشر التحذيرات بالسلطنة، وتقييم وتطوير فعاليات الإجراءات التشغيلية الموحدة لجميع المشاركين بالتمرين على المستوى الوطني، ورفع الوعي لدى المجتمع والتأهب والاستجابة.